Salam alaikum, مرحبا بكم في la 8e et la dernière séance de la série de formation multicast. Alors اليوم راح نديرو la configuration تاع le protocole PIM sparse mode وراح نفوتو un trafic une vidéo multicast من عند un serveur ونشوفوها عند des utilisateurs في les machines virtuelles. Alors نبداو في la configuration. Bon انا راني نكونفيغوريا les adresses IP كيما le plan d'adressage كيما راه مكتوب. راني مكونفيغوريا لو اس بي اف في لي روتور راني دايرتهم كاع في اريا 0 دونك لو روتاج سي كونفيغوري. وقلنا قبل ما نبدا لا كونفيغوراسيون تاع الملتيكاست في لي روتور لازم تكون كاينه كونيكتيفيتي دو بوت ان بو. دونك اون فا ايسيي ان بينغ من راوتر 1 لراوتر 4.16.1.1. alors le ping راهي يفوت نورمال دونك كاين روتاج. دوكا نبداو في لي زيتاب دو كونفيغوراسيون تاع الملتيكاست نتاعنا. الحاجه الاولى راح ناكتيفي الملتيكاست في لي ملتيكاست راوتينغ في كاع لي روتور نتاعي. ابري راح نكونفيغوري لو بيم سباس مود في لي انترفاس اللي كاينين كاع لي انترفاس دو مون ريزو راح نكونفيغوري فيهم بيم سباس مود. ابري راح نكونفيغوري لادريس تاع رانديفو بوينت راوتر في لي روتور. بون قلنا كاين دو تيب دو كونفيغوراسيون تاع رانديفو بوينت سوا مانويلمون سوا ديناميكمون. انا اليوم راح نكونفيغوريها مانيوالمون. راح نروح لشاك روتر نكتب فيه لادريس تاع رانديفو بوينت راوتر ميم رانديفو بوينت لوي ميم راح نكتب فيه نكتب له بلي راه هو رانديفو بوينت باش يعرف بلي هو اللي راه لو روتر ار بي في لا توبولوجي. بون هنا عندنا اليوم راح نديرو ار 3 هو رانديفو بوينت. ابري راح نكتيفي لي جي ام بي في الانترفيس هذه اللي راهي رايحه لو ممبر وراح نديزيني فيها لادريس تاع جروب ميتيكاس راني حابه يديري ليه. انا فرح نديرو دي تيست. بون هنا عندي دي في ام هذا سيرفر 1 ويوزر 1. دي في ام راح نفوت اون فيديو ملتيكاست نلونسيها من السيرفر وراح نشوفها في كوتي دو كليون. لا فيديو هذه راح تفوت اترافير ما توبولوجي بالملتيكاست وراح نشوفها عند ليوتيليزاتور ونديرو كلكو شو. نبداو في لا كونفيغوراسيون. الحاجه الاولى قلنا نكونفيغوريو ملتيكاست راوتينغ في الروتر R2 هذا كيف multicast routing. Qui configure le multicast? Donc je vais configurer le PIM sparse mode les interfaces. Entre les interfaces تاع les routeurs نتاعي on configurer le PIM sparse mode. Bon R1 عندنا interface pass ethernet 1.0 و 0.0 IP PIM sparse mode. هو R2 كيف R2 عندنا فاصل 0010 range 0010 IP PIM sparse mode. alors راه دار فوازيناج مع راوتر 1 في البيم راهي شوفوا. بون عندنا R4 فاصل 00 فاصل 10 R3 مازال R3 0010 كيف IP PIM sparse هذا فوازيناج مع R2 هو R4 وفاصل 10 IP PIM sparse mode. alors normalement c'est bon. donc نروح ل R1 نديرو show IP PIM interface هيافيشي لي لي انترفاس اللي راني ماكتيفيه فيهم لو بروتوكول بيم اللي هما 10 و 00. نديرو show IP PIM neighbor هيافيشي لي فيها لي فوازان بيم اللي عندي لي فوازان اللي راني نشوفهم بالبيم.
دونك اللي هو فاست 00 راه يشوف R2 لادغاس نتاعو 10.10.10.2 لادغاس على الانترفيس تاع لو روتور 2 اللي هي هذه. الوغ نديرو دوكا شاو IP multicast interface حتى في شي لي زانترفاس اللي مكتوبه فيهم لو ملتيكاست. عندنا انترفاس فاست 10 و 00 هذه اللي رايحه للسيرفر، وهذه الانترفيس اللي راهي رايحه للR2. بون راح يقول لك multicast routing enabled multicast packet. بون هذه multicast packet in out باش نشوف لي باكي multicast اللي راهم يدخلوا في الانترفيس تاعي. هنا لي باكي اللي راهم يدخلوا في الانترفيس، وهنا لي باكي اللي راهم يخرجوا منها، منا in ومنا out. لا دوكا كي كونفيغورينا لو بيم راح نكونفيغوريو لادريس تاع rendezvous point راوتر في كاع لي روتر. فوالا conft ip pim نديرو ip pim rp ادرس ونعطيو لادريس تاع لو روتر rendezvous point اللي نحب نديرو. بون نعطيو لادريس تاع الانترفيس تاع r3 نعطيو 11.11.11.2 وهذه لا كوموند نروح نديروها في شاك روتر. دون شاك روتر راح نكونفيغوريو rendezvous point router ip pim rendezvous point address 11.11.2 ومن في الروتر R3 اللي هو rendezvous point router راح نكونفيغوري عنده باللي راه هو rendezvous point باش يعرف pim rp address 11.11.11.2 R5 pim rp وندو. نروحو دوكا نكتيفيو لو UGMP في الانترفاس اللي رايحه للمومبر. الوغ الانترفاس تاع R4 اللي هي فاست ايثرنت 1.0 اللي رايحه للكليون نكتيفيو فيها لو UGMP ونسبيسيفيو لادريس دو جروب اللي راه حاب يدير ليه، ونقولو 239.1.1.1 هي لادريس دو جروب نتاعنا. ولا نبدلو شويه نقولو 225.2.2.2 نروحو الانترفاس فاست 1.0 اللي رايحه للمومبر IP GMP join group 225.1.2.2.2 نديرو شو IP amroute في الروتر قبل ما نديرو ان بينغ. alors pour le moment il n'affiche rien راهي affiché لي عندنا هاد الجروب par défaut. rendezvous point router راهي affiché l'adresse تاع rendezvous point router اللي هي 11.11.11.2 اللي هي الانترفاس تاع لو روتر R3. نديرو ثانيك show IP pim rp affiché لي l'adresse تاع rendezvous point في الروتر. شاك روتر راح يافيشي لي هكا. بون قلنا هذا لو جروب باغ ديفو باسكو مازال ما فوتناش الترافيك. الوغ دوك مادام انا كونفيغورينا لادريس تاع لو جروب ميتيكاست الانترفيس اللي راهي رايحه للمومبر on va faire un ping من راوتر 1 لادريس دو جروب ميتيكاست اللي درناه R1 ping 25.2.2.2 normalement تجيني ريبونس من هاد الانترفيس اللي رايحه للكليون. فوالا reply to request one from l'adresse 172.16.16.1 اللي هي الانترفيس اللي رايحه للمومبر. لو كان عندنا اون اوتر انترفاس رايحه لان اوتر يوتيليزاتور راه حاب يدير في هذا الجروب ثاني لا ريبونس تجيني من عندها. الوغ دوكا نروح نديرو شاو IP amroute
2. Voilà, قلنا bon هذا قلنا عليه c'est un groupe par défaut. مع الاول il va واش يكري لي une هذه shared tree. قلنا ياك ما بين rendezvous point راوتر ولي روتر راح يكري لي shared tree ما يكونوش يعرفوا لادغاس تاع السورس. ابخي كي يبدا يبعث الترافيك ميتيكاست راح يولوا يعرفوا لادغاس تاع السورس اللي راهي تبعث. وشاك روتر واش راح يدير ار بي اف تشيك ويروح لهذيك لادغاس، يروح للادغاس تاع السورس يشوف البيست باث نتاعو لهذيك لادغاس. دوكا نروحو نشعلو لي في ام. alors le temps لي يشعلو لي في ام نديرو une capture wireshark نشوفو لي ميساج ميتيكاست لي راهم يفوتو في لي لين. bon voilà عندنا PIM version 2 hello message. alors هاد لو باكي l'adresse قلنا بلي l'adresse 224.0.0.13 réservé لل PIM version 2. هذا hello message. عندنا UMP version 2 نروح دوك نشوف لي في ام تاعي. فوالا السيرفر هاد ليوتيليزاتور نورمالمون اللي مديت لهم ادريس اي بي. alors serveur راني دريتلو 192.168.1.2. نشوفو ليوتيليزاتور دريتلو 192 نورمالمون ندلو 172. بدلو l'adresse IP 16.1 ندلو .2 نبدل الباسوريل gateway 16.1. اوكي فوالا ديرو همبينغ الباسوريل نتاعو باش نشوف اسكو يفوت. 16.1 يفوت البينغ. alors نسيو نبينغيو ليوتيليزاتور l'adresse du serveur 92.168.1.2. ماشي بينغي serveur
من السيرفر الباسغال تاع ار4 راهي بينغي سيو 1.2 راهي بينغي نورمال. voilà oui بينغي ودوكا السيرفر لادراس تاع الجروب ميتيكاست. فوالا بينغيت من سيرفر لادراس تاع الجروب ميتيكاست راهي بينغي وراهي تجيه لا ريبونس من الانترفاس اللي ماكتيفيه فيها الاي جي ام بي اللي هي الباسغال تاع لوتيليزاتور. لا ريبونس راهي تجيه منه. دونك راح ندير راح نفوت اون فيديو ستريمينغ من السيرفر لوتيليزاتور en utilisant VLC. Configurer VLC côté serveur. Media, stream, add, ajouter la vidéo intégrée, stream, next, RTP audio video profile, add. alors انا نديرو لادراس تاع الجروب ميتيكاست اللي نبعثو ليه .2.2 سبيسيفيو البور نخلوه كيما راه نطولو ان نو نشوف next stream all elementary stream. bon هنا on va ajouter le TTL parce que كان منديروش TTL نديرو TTL supérieur نديرو 20. لو كان منديروش هاد TTL راح تدروبا في لو بروميير روتور وما يفوتليش لو ستريم. alors نديرو stream on configure côté client côté l'utilisateur نفتحو ال VLC open network stream. هنا on va spécifier l'adresse تاع le groupe اللي رانا حابين نريسيفيو منه. bon درناها 225.2.2.2 2 points le port اللي درناه 5004. alors نديرو play. voilà هذيك لا فيديو. bon راهي ثقيله بويسك à cause des ressources تاع البيسي باسكو هذا راهو سيميلاتور ماهوش دي روتور ريال. on va avancer la vidéo في الكوتي تاع السيرفر نلقاوها بلي افونسات ثاني في الكوتي تاع كليون. هذا ميتيكاست ماهوش اونيكاست. إذا نافونسيو على الآخر تشوفوا بلي ميم في كوتي تاع الكليون تزيد تافونسي. هذا رجوع للديبي. عندما
فوالا هاي ولات للداب. نحبسو لا فيديو في كوتي تاع السيرفر، تحبسنا مع الكليون. الوغ كانت هذه هي لا سيونس تاع اليوم اي لا ديرنيير سيونس من لا سيري دو فورماسيون بوتيكاست. ان شاء الله تكونوا استفدتوا منها et je vous remercie pour votre attention.